عليكم ورحمة الله. إن شاء الله النهاردة هنكمل مع بعض جزء جديد من الفاينل ريفيجن. أول سؤال عندي بيقول if A and B are two matrices where A B equal 3, -1, 4 and 5 then B transpose A transpose equal 3, -1, 4 و 5 ولا 3 و 4 و -1 و 5 ولا 5, -1, 4, 3 ولا 5, 4, -1, 3. طبعا هنا اهوت الفكرة بتاعتنا لما يكون هنا اهوت مديك ماتريكس A B وعايز بي ترانسبوز اي ترانسبوز، يبقى معناها ان هو كل اللي عمله ان هو عمل الاي بي ديت عليها ترانسبوز كلها. يبقى انا دلوقتي لو انا عندي اي بي وعملت عليها ترانسبوز، ده هيطلع لي ايه؟ هيطلع لي هنعكس التو ليترز، هتبقى البي الاول بعد كده الاي، ودي عليها ترانسبوز ودي ترانسبوز. ده نفس اللي هو عايزه. طيب يبقى دلوقتي كل اللي انا محتاجه زي ما انا عملت اي بي حطيت عليها ترانسبوز، يبقى لازم اعمل الماتريكس ديت اعمل لها ترانسبوز برضو. طيب يبقى انا هعمل الماتريكس دي ترانسبوز ازاي؟ يبقى انا كل اللي انا هعمله هاخد الرو ده اخليه كولم، يبقى بدل ما هي 3 -1 رو هتبقى 3 -1 هتبقى كولم، وبدل ما 4 و5 هتبقى رو هتبقى برضو 4 و5 كولم. يبقى دي كده الفاينل ريزلت بتاعتي 3 4 -1 و5. طبعا هتبقى الانسر 3 4 -1 5 هتبقى بي. Number 2, the solution set of the equation sin x plus cosine x equals 0 where x greater than 180 and less than 360 equals 210 ولا 225 ولا 240 ولا 315. طيب طبعا هنا عايز السوليوشن سيت لساين اكس بلس كوزين اكس ايكوال 0. يبقى دي ايكويشن ممكن ان احنا نحلها ازاي؟ اول حاجه ممكن نخلي الساين لوحدها وادي الكوزين هنا بعكس الساين. يبقى اول حاجه هبتدي اقول له ان الساين اكس ايكوال نيجاتيف كوزين اكس، يبقى دي كده اول خطوه. طيب انا عايز الساين والكوزين هما الاثنين مع بعض، يبقى ممكن النيجاتيف كوزين اكس دي هجيبها تحت الساين بس بالديفايدد، يبقى نقول له ساين اكس اوفر نيجاتيف كوزين اكس. طيب هنا ما تبقاش حاجه، هيبقى اكن ايه؟ اتبقى لي هنا 1، اكن عملت نيجاتيف ديفايدد نيجاتيف كوزين هنا وديفايدد نيجاتيف كوزين هنا، ساين اوفر نيجاتيف كوزين هنا ونيجاتيف كوزين اوفر نيجاتيف كوزين هيتبقى لي هنا 1. طيب ساين اوفر نيجاتيف كوزين هيطلع لي نيجاتيف زي ما هي، بس ساين اوفر كوزين دي معروفه ان هي ايكوال تان، يبقى تان اكس نيجاتيف تان اكس ايكوال 1. طبعا ممكن اعمل ديفايدد نيجاتيف 1 او اعكس الساين هنا وهنا، يبقى تان اكس هتبقى ايكوال نيجاتيف 1. طيب تان اكس ايكوال نيجاتيف 1، لو عايز اجيب الاكس طبعا بنعمل شيفت تان لل1، يبقى تان نيجاتيف 1 للنيجاتيف 1 هنا اهوت، هيطلع لي كام؟ هيطلع لي 45. بس طبعا احنا عايزين نوصل لان هي موجود التان بتبقى في نيجاتيف فين؟ لو احنا حبينا نرسم كده الفور كوادرانت، يبقى انا دلوقتي ده كده استيك رول A S T C، التان بتبقى بوزيتيف في الفيرست وفي الثيرد، لكن احنا عايزينها بالنيجاتيف، يبقى النيجاتيف هتبقى موجوده في السكند وفي الفورث كواد. طيب هو مديني شرط عليها ان الاكس جريتر ذان 180 وليس ذان 360. جريتر ذان 180 يعني من اول هنا لحد 360، يعني كل الجزء ده كده اهوت. يبقى اصبح ان انا ما ينفعش ان انا ايه اختار الاثنين دول مع بعض، لا انا هختار واحده فيهم اللي هي ديت هي تبقى الصح، لكن ديت مش هتنفع لان هو عايز اكبر من 180. طيب يبقى انا دلوقتي مش هحسبها غير فين؟ في الفورث كواد. طب الفورث كواد لو انا عندي انجل 45 تبقى ايكوال كام في الفورث كواد؟ يبقى اقول له هنا اهوت، يبقى الاكس ايكوال عشان نحسب الانجل في الفورث كواد بنعمل 360 ماينس الانجل بتاعتي، يبقى 360 ماينس ال 45 هتبقى ايكوال 315. يبقى ده كده الفاينل ريزلت 315 اللي هي نمبر دي. Number 3, which of the following is sufficient to find the value of x where a equal x23 z y n negative 3 5m؟ يعني ايه الشرط الكافي ان انا اقدر اعرف فيه الفاليو بتاع الاكس هنا اهوت. طيب نشوف كده اول واحده، لو ال a equal a transpose ولا ال a equal negative a transpose ولا ال a is a diagonal matrix ولا it is impossible to find the value of x، ما ينفعش ان احنا نعرف. طب تعالى كده نجرب كده اهوت. اول شرط ال a equal a transpose. طيب اول حاجه هنجيب ال a transpose عشان نقدر نعرف ال a transpose. كل اللي انا بعمله ان انا بخلي الرو يتحول لكولم، يبقى انا بدل x23 كده اهوت هنكتبها تحت بعض x23. تاني رو زد واي ان يبقى انا هكتبها تحت بعض زد واي ان. اخر حاجه نيجاتيف 3 5 ام، هروح كاتب كده نيجاتيف 3 5 ام. يبقى كده جبت الاي ترانسبوز. طيب لو كانت الاي ايكوال اي ترانسبوز هنلاقي ان الاكس قصاد الاكس على طول، يعني الاكس هي نفسها الاكس، يبقى كده ما اتغيرتش، يبقى انا كده ما اقدرش اعرف اي معلومه جديده عنها.
يبقى ده طبعا ما ينفعش هنا، يبقى ده شرط ليه. طيب تاني حاجة، لو ال A equal negative A transpose، يعني معناها اللي هنا equal negative اللي هنا، يعني ال X equal negative X. طيب لو ال X equal negative X، ده شرط ان انا اعرف بيه الفاليو بتاع ال X؟ اكيد طبعا ده شرط ان اعرف بيه الفاليو بتاع ال X، لان لو X equal negative X ده معناه ان ال X equal 0. يبقى ال X لو بزيرو يبقى ال X هي نفسها في الاخر هتبقى equal negative X. يبقى انا كده قدرت ان انا اعرف الفاليو بتاع الاكس، يبقى هو ده كده الحل بتاعي. يبقى ال A equal negative A transpose. If the determinant L2 negative 1 x minus 2 m3 0 0 n equal LMN where LMN non-zero numbers, then x equal 2 ولا negative 2 ولا 6 ولا n. طبعا لما يكون عندي determinant زي كده والdeterminant ده الفاليو بتاعته equal L multiply M multiply n، يعني equal الدياجونال الاساسي ده كده multiply بعض، يبقى اكيد ده determinant of ايه؟ of triangular matrix. يعني ايه determinant of triangular matrix؟ يعني لازم يكون النمبرز اللي فوق الدياجونالز، اللي فوق الدياجونال المين دياجونال بتاعي ده كده هو كلها زيرو، يا اما اللي تحتيه هي اللي زيرو. طيب طبعا هنا اللي فوق الدياجونال عندي هنا مش زيروز خالص، هنا دي 2 نيجاتيف 1 و3 ارقام ايه؟ نون زيرو. طيب لكن اللي تحت ده زيرو وده زيرو، يبقى لازم هنا هو النمبر الثالث اللي هو x ماينس 2 لازم يبقى ايكوال زيرو. يبقى ده معناه كده اهوت ان الاكس ماينس 2 لازم تبقى ايكوال زيرو. طب لو الاكس ماينس 2 ايكوال زيرو، لو عايز اجيب الاكس هنودي الماينس 2 هنا اهو بعكس الساين، يبقى الاكس ايكوال بوزيتيف 2. طبعا بوزيتيف 2 هتبقى نمبر A. 5 if m equal 2 and 5 n equal 1 and 3 then 2m minus n equal 3 and 7 1 and 2 3 and 8 ولا 0 and 1. طب هنمشي واحده واحده. اول حاجه 2m دي معناها ايه؟ معناها ان انا هعمل 2 ملتبلاي الام هنا وهنا، ملتبلاي الاول نمبر وثاني نمبر، يبقى اقول له 2m ايكوال 2 ملتبلاي 2 هتبقى ايكوال 4 و 2 ملتبلاي 5 هتبقى ايكوال 10. ادي كده جبت 2m والان موجوده عندي، يبقى ممكن اقول بقى على طول 2m minus n equal 2m اللي هي 4 and 10 minus ال n اللي هي 1 and 3 واقول له equal 4 minus 1 هتبقى equal 3 و 10 minus 3 هتبقى equal 7. يبقى الانسر هتبقى 3 and 7 اللي هي letter A. Number 6 if A equal 6 and y over 2 B equal 4i plus 3j then AB equal negative 4 and 3 ولا 4 and 3 ولا 4 and negative 3 ولا negative 4 and negative 3. طيب هو هنا مديني 2 فيكتورز A و B، بس هنا مديني ال A دي بنسميها بولار فورم، لكن ديت بالفاندامنتال يونت فيكتور اللي هي الاي والجي عادي. طيب علشان احنا نقدر نحسب ال AB، طبعا ال AB زي ما احنا عارفين ان هو بيبقى ال B ماينس ال A، بس طبعا لازم اكون كاتب ال A وال B بالفيكتور فورم العاديه اللي انا متعود عليها. طيب هنمسك اول حاجه الفيكتور A عشان نحوله للفيكتور فورم اللي احنا عارفينها. كل اللي انا بعمله بكتب كده اهوت، اول حاجه ال 6 هنا اهوت اللي هي ده الماجنتيود، وده باي اوفر 2 ده الدايركشن بتاعها. طيب يبقى انا دلوقتي طبعا الباي اوفر 2 ديت، الباي احنا عارفين ان هي 180 اوفر 2 هتبقى ايكوال 90. يبقى انا دلوقتي عشان اكتب الايه بالفيكتور فورم هتبقى عباره عن ايه؟ اول حاجه بكتب الماجنتيود اللي هي 6 كوزاين الانجل بتاعتي اللي هي 90، يبقى 6 كوزاين 90. وبعد كده بكتب نفس الكلام الماجنتيود تاني 6، وبعد كده ساين نفس الانجل اللي هي ساين 90. طيب واحسبها. طبعا 6 كوزاين 90 ده هيطلع لي 0، يبقى كده ايكوال 0. 6 ساين 90 ده هيطلع لي 6 زي ما هي، يبقى كده انا كتبت قدرت اوصل للايه بس عن طريق الفيكتور فورم. طيب بالنسبه للفيكتور بي عندي بقى ممكن اقول ان الفيكتور بي ايكوال، هناخد برضو الاكس والواي بتوعي. الاكس هنا هتبقى الرقم اللي جنب الاي على طول اللي هي ال4، والجي هتبقى 3. يبقى انا كده بقى عندي الاي وعندي البي، نقدر ان احنا نحسب اي بي بسهوله دلوقتي، ان انا اقول له ان الاي بي ايكوال بي ماينس الاي. يبقى اول حاجه هنبتدي الاكس ماينس الاكس، يبقى ال4 ماينس الزيرو، 4 ماينس 0 هتبقى ايكوال 4. وبعد كده الواي ماينس الواي هعمل 3 ماينس 6 هتبقى ايكوال نيجاتيف 3. يبقى كده الاي بي هتبقى ايكوال 4 اند نيجاتيف 3، طبعا هتبقى نمبر سي. If the determinant 2 minus x and 2 negative 3 and x plus 2 equal 1 then x equal negative 3 3 positive or negative 3 ولا positive or negative 4. طيب اول حاجه هنعملها ان انا عندي determinant زي كده مديني الفاليو بتاعته equal 1، يبقى لازم اعمل expand للdeterminant ده. طيب هنعمل expand ازاي؟ بنعمل cross multiplication كده 2 minus x multiply x plus 2
2 minus x multiply x plus 2 minus هنعمل السكند ايه diagonal 2 multiply negative 3 2 multiply negative 3. الكلام ده ايكوال كام؟ هو قايل لي ان ايكوال 1. طب هنبتدي لما يكون عندي 2 براكتس هنا ملتبلاي بعض بمسك فيرست اعمله ملتبلاي هنا وهنا وبعد كده السكند بنعمله ملتبلاي هنا وهنا. هنبتدي 2 ملتبلاي x هتبقى 2x 2 ملتبلاي 2 هتبقى ايكوال 4 نيجاتيف x ملتبلاي x هتبقى ايكوال نيجاتيف x سكويرد نيجاتيف x ملتبلاي 2 هتبقى ايكوال نيجاتيف 2x. طيب نحسب الجزء الثاني 2 ملتبلاي نيجاتيف 3 هتبقى ايكوال نيجاتيف 6 وفي نيجاتيف قبليها تبقى ايكوال بوزيتيف 6. الكلام ده ايكوال كام؟ ايكوال 1. طيب نبدا نجمع اللايك تيرمز مع بعض. يبقى هنا نيجاتيف اكس باور 2 مفيش اكس باور 2 غيرها كده بنيجاتيف اكس باور 2. ناخد الاكسات مع بعض هنا 2 اكس وهنا نيجاتيف 2 اكس ممكن نكنسلهم هما الاثنين مع بعض. اخر حاجه النمبرز هنا 4 بلس 6 هتبقى ايكوال 10 يبقى بلس 10 ايكوال 1. طيب بعد كده ممكن نخلص من ال 10 ان انا اوديها هنا بعكس الساين يبقى نيجاتيف اكس باور 2 ايكوال هنعمل 1 ماينس 10. طبعا 1 ماينس 10 هتبقى ايكوال كام؟ هتبقى ايكوال نيجاتيف 9. طيب ممكن نكنسل النيجاتيف مع النيجاتيف يبقى انا كده وصلت ان الاكس باور 2 ايكوال 9. يبقى انا عايز اجيب الاكس لوحدها. ازاي نكنسل باور 2؟ نعمل بوزيتيف اور نيجاتيف سكوير روت لل 9. طبعا بوزيتيف ونيجاتيف سكوير روت 9 هتبقى ايكوال بوزيتيف ونيجاتيف 3. يبقى دي كده الفاينل ريزلت اللي هي تبقى نمبر سي. 8 if f1 equal i minus 3j f2 equal 3i plus 6j then the force F3 which make the resultant of the three forces acts in the north direction equal negative 3i minus 3j ولا negative 4i minus 2j negative 5i minus 3j ولا negative 4i minus 3j. طبعا هنا هو دلوقتي انا عندي 3 forces F1 و F2 لكن F3 احنا ما نعرفهاش. المفروض ان الريزلتنت بتاعتهم يعني السم بتاعهم كلهم acts in north direction يعني اكيد في اتجاه الواي اكسس بس يعني الاكس بزيرو. يبقى هنا الريزلتنت كده اهوت عرفت ان الاكس بتاعتها ايكوال 0 لكن الواي هي الايه اللي فيها نمبر. طيب يبقى احنا ممكن نكتبها له ازاي؟ اول حاجه الاف 1 ممكن نكتبها بالفيكتور فورم. هنا الاي مفيش نمبر جنبها بنحط لها 1 والجي عندي نيجاتيف 3. دي كده اول فورس بلس الفورس الثانيه اللي هي الاكس عندي هنا 3 والواي هنا 6 يبقى 3 و6. المفروض بلس الفورس الثالثه اللي احنا لسه ما نعرفهاش ايكوال الريزلتنت بتاعتهم اللي هي اكيد لازم يطلع لي في الاكس بتاعتها 0 والنمبر عندي هنا في الواي. دي كده المعلومات اللي عندي في السؤال. طيب هنبتدي اول حاجه نجرب كده البوينتس اللي عندي ونشوف مين فيهم اللي ينفع. اول حاجه اول فيكتور عندي نيجاتيف 3 ونيجاتيف 3. لو انا حطيت هنا نيجاتيف 3 وهنا نيجاتيف 3 نجرب كده الاكس. لو طلعت لي الاكس بزيرو يبقى كده مظبوطه. لو طلعت لي غير كده طبعا ما تنفعش. طيب 1 بلس 3 4 4 بلس نيجاتيف 3 هيطلع لي 1 يبقى كده مش هيطلع لي الزيرو يبقى كده دي كده ما تنفعش يبقى اول فورس كده ما تنفعش رونج. طيب نجرب تاني واحده نيجاتيف 4 اي ماينس 2 جي يبقى انا هحط هنا نيجاتيف 4 في الاكس ونيجاتيف 2 هنا في الجي. اول حاجه 1 بلس 3 4 4 ماينس 4 0 يبقى ده كده كلام مظبوط. بس طبعا برضو ما ينفعش ان انا اقول كده خلصت لا لازم اتاكد من النمبر الثاني لازم النمبر الثاني ما يطلعش بزيرو. طيب نجرب كده الواي نيجاتيف 3 بلس 6 هتبقى ايكوال 3 3 ماينس 2 هتبقى ايكوال 1. طبعا نمبر غير الزيرو يبقى كده تنفع يبقى كده الفاينل انسر هتبقى صح هتبقى اللي هي بي. if the matrix 4 1 1 3 1 negative 1 negative 3x equal الاي اللي هي الايدنتي ماتريكس then x equal 4 ولا 5 ولا 1 ولا 0. طبعا لما يكون عندي 2 ماتريكس هنا جنب بعض كده اكن في ما بينهم مالتبلاي. طيب ازاي بنعمل 2 ماتريكس مالتبلاي بعض؟ زي ما احنا عارفين ان احنا بناخد الرو نعمله مالتبلاي مع اول كولم وبعد كده مع تاني كولم وبعد كده بناخد تاني رو برضه مالتبلاي اول كولم وتاني كولم. الكلام ده ايكوال لمين؟ ايكوال ايدنتي ماتريكس. طبعا هنا عشان الاوردر هنا 2 روز و2 كولم 2 باي 2 يبقى بنعمل ايدنتي ماتريكس 2 باي 2 اللي هي 1 0 0 1. طيب لو احنا خدنا اول رو مالتبلاي مع اول كولم طبعا عملناهم هما الاثنين مالتبلاي بعض ده مش هيطلع لي اكس خالص فده مش هيفيدني في حاجه. طيب ممكن ناخد تاني رقم ده طبعا اللي هو اول اليمنت هنا. طيب ناخد تاني تاني رو مع تاني اول رو مع تاني كولم. هناخد ال 4 1 ملتبلاي نيجاتيف 1 واكس 4 ملتبلاي نيجاتيف 1 هتبقى ايكوال نيجاتيف 4 1 ملتبلاي مع الاكس هتبقى ايكوال اكس.
المفروض دوت قصاد منه كام هنا؟ قصاد منه 0. طيب يبقى نيجاتيف 4 بلس اكس ايكوال 0. يبقى انا عايز اجيب الاكس لوحدها، نودي النيجاتيف 4 هنا بعكس الساين، تبقى الاكس ايكوال بوزيتيف 4. يبقى الاكس ايكوال 4، وطبعا هتبقى الفاينل ريزلت هتبقى ايه؟ if sin a plus sin b equal 2 then cosine a plus cosine b equal 0 ولا cosine a minus cosine b equal 1 ولا sin a minus sin b equal 1 ولا cosine a plus b equal 1. طبعا على فكرة السؤال لما يكون هنا ساين لأي أنجل، المفروض إن احنا نبقى عارفين إن في معلومة عن الساين، ساين ثيتا دايما بتبقى greater than or equal negative 1 and less than or equal 1، يعني الماكسيمم فاليو ليها equal 1، ما ينفعش تزيد عن 1. طيب لو احنا حطينا أكبر حاجة خالص للساين A هتبقى أكنها 1، وأكبر حاجة برضو للساين B برضو هتبقى 1. 1 بلس 1 هيطلع لي 2. هل ينفع ال A تبقى أكبر من 1؟ ما ينفعش. طب لو ال A كانت أصغر من 1 مثلا بهاف مثلا أو أي نمبر تاني، هل هينفع إنها تطلع 2؟ طبعا ما ينفعش، إن الساين بي ما ينفعش إنها تزيد عن 1 عشان يبقى التوتال بتاعهم ايكوال 2. يبقى كده أفهم من كده إيه؟ أفهم من كده إن الساين A هتبقى هي ايكوال 1 والساين B برضه هتبقى ايكوال 1 عشان ال 1 بلس 1 يطلع لي 2. طيب لو ساين A ايكوال 1 يبقى ال A نفسها ايكوال كام؟ طبعا هنعمل شيفت ساين أو ساين نيجاتيف 1 لل 1 هيطلع لي 90 ديجري، يبقى الايه نفسها ب 90 ديجري. طيب نبدا نشوف كده اهوت ايه الصح بقى في دول. اول حاجه بيقول لي كوزين A بلس كوزين B، طبعا الاي هي نفسها البي كل واحده فيهم ب 90، يبقى اكنها كوزين 90 بلس كوزين 90. كوزين 90 بلس كوزين 90 ده بزيرو وده زيرو، يبقى الاثنين ايكوال 0 بلس بعض، يبقى كده هي دي الصح، يبقى لتر A.